شعيرات والتوابع المفقودة. رحلة إلى المنزل. ذات مرة كان هناك قطة صغيرة لطيفة تدعى ويسكرز. عاشت شعيرات في منزل صغير مع مالكتها ماري. في أحد الأيام بينما كانت ماري خارجة في تنفيذ المهمات، تجولت شعيرات في الخارج وضاعت. كانت تتجول في الحي تنادي ماري، لكن لم يجبها أحد. عندما كانت تتجول، عثرت على مجموعة من التوابع الذين فقدوا أيضا. كان التوابع يحاولون العودة إلى رئيسهم جرو. شعرت شعيرات بالخوف في البداية، لكن التوابع كانوا ودودين وسرعان ما أصبحوا أصدقاء. ذهب الشوارب والتوابع في مغامرة معا في محاولة للعثور على طريق العودة إلى المنزل. لقد واجهوا العديد من العقبات على طول الطريق، لكنهم عملوا معا وتغلبوا عليها جميعا. رو سعيدا برؤية أتباعه، لكنه فوجئ برؤية قطة معهم. كانت ويسكرز سعيدة أيضا بالعودة إلى ماري، لكنها كونت صداقات جديدة لن تنساها أبدا. وهكذا عاش ويسكرز والتوابع في سعادة دائمة، وهم دائما يبحثون عن بعضهم البعض ويذهبون في مغامرات ممتعة.